بونجور مي زامي، كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير. كيف غادي الامور معكم؟ نتمنى كلشي يكونوا كيف ما بغيتوا ان شاء الله، والله يوفق الجميع. بالنسبه للناس اللي جدادين معنا في القناه، كنبغي نقول لكم شكرا بزاف على الدعم ديالكم، ومرحبا بكم في القناه اللي هي بيان سور ليكم ومديوره باش انا تفيدكم. كنتمنى لو كونتوني ديال هذه القناه يعجبكم، وكنبغي نقول لكم شكرا بزاف، حيت هذه القناه غاديه وكتكبر شويه بشويه، وبكم بيان سور باش كتكبر. ميرسي بوكو دوطخ فوا. الوغ لا فيديو دوجوردي غتكون بوغ لا فونيتيك. هذه هي لا دوزيام فيديو. الاولانيه كنت درتها بوغ لي تيرم اللي كيكونوا اون جينيرال في هذا لو موديول، ودرتها بوغ لاباري فوناتوار. الوغ بالنسبه لا فونيتيك اوجوردي غنهضر بوغ لي فوايال، غنشوف لي فوايال نازال، وغادي نشوف لا ديسبوزيسيون اونتر دو فوايال اكسيتيرا. المهم داكشي كامل غادي تشوفوه معايا، ما تمشيو فين. كملوا لا فيديو حتى الاخر بيان سور باش هكا تفهموا من الاول حتى الاخر. الوغ نبداو على بركه الله. On sait qu'on a 26 lettres et 36 phonèmes. Alors, عندنا في الالفابي ديالنا 26 lettres، ولكن في لي الفابي فونيتيك كيكونوا عندنا 36 phonèmes. Alors ces phonèmes se divisent en forme. عندنا les voyelles، عندنا les consonnes، عندنا les semi consonnes. Alors في هاد la vidéo غنهضر على les voyelles. D'abord on commence par les voyelles qui divisent en deux types اللي كينقسموا لنا جوج ديال لي تيب. عندنا لي فويال نازال. الوغ عندنا ان اللي كتكتب على الاشكال اللي كيبانوا لكم: اي ان، اي ام، اي ان، اي ام، او اي ان، او ان، و ايغريك ان، و ايغريك ام. هادو كاملين كيتنطقوا ان. الوغ اكزامبل عطيتكم لا تامبر، ما، شيان، سامباتيك. هذيك اللي حداهم بلو فيغ، الكتابه اللي حداهم بلو فيغ، هذيك هي لا ترانسكريبسيون فونيتيك اللي غنتعرفوا عليها. وبيان سور اللي خاصكم ضروري تشدوا معايا هما لي فوايل. الوغ لي فوايل هما اللي كيكونوا اوبليجي هما يولي كونسون. يعني امتى غندوزو لا ترانسكريبسيون؟ منين غادي نتعرفوا على لي فوايل، على لي كونسون، و ابري من بعد غادي نديرو لا ترانسكريبسيون باش تجينا ساهله. الوغ لا كاين عندنا ال و ان اي ان، غادي نعوضوها بهداك لو فوايال نازال. مثلا عندنا لا كنديرو ال ان، تامبر، ما، شيان، سامباتيك. الوغ عندنا ان اللي هي كتكتب اي يو ان و يو ام، يعني بحال كتكتب بحال كتنطق غلط من اي ان، بحال اي ان ولكن ملي كنقولوا ان بحال كنطقوها غليظه، بحال لاندي، ماشي هي لاندي، كنطقوا لاندي شويه غليظه على ان. بارفان. الوغ هذيك لا ترانسكريبسيون اللي كاينه في تحت بلو فير. بالنسبه عندنا اون كتكتب لينا ب او ان او ام، او ام و ا ان و ا ام، بحال لون، دون، طون، لامب. الوغ هاد اون كتنطق بحال فيها واحد شويه ديال لو ا في لا برونونسياسيون، بحال طون، لامب. الوغ ما كتكونش غليظه بزاف ولا كنفتحوا فيها الفم ديالنا بزاف. طوندي كو عندنا في لو ديرني فويال هو عندنا اون اللي كتنطق بحال الفم ديالنا كيتحل، وعندنا لا برونونسياسيون كتكون شويه غليظه، بحال اون، بحال بون، ماشي هي دون. هنشوفوا لا ديفيرونس دون ما بين بون. كومبورتمون ماشي هي طون، شي لا ديفيرونس. عندنا طون، عندنا كومبورتمون. الوغ هاد اون كنفرقوا ما بينها وبين اون الاولانيه. الاخرى كتكون ما كنغلطوهاش، الثانيه كنغلطوها في النطق بون. المهم نتمنى ان لو كونتوني يكون وصلكم. الوغ سي سا بوغ لي فويال نازال. عندنا 4 فويال نازال. عندنا ان، اون. الوغ دابا غادي ندوزو بوغ لي فويال اورال. بالنسبه لي فويال اورال، لي فويال اورال غادي نبداو ب اي فيرمي. اكزامبل كيفاش اي فيرمي، بحال كنبركو ولا بحال كتكون ظاهره لينا في لا برونونسياسيون. عندنا ليغ، عندنا سيكل، عندنا إل،
يعني كتشوف هذيك الشده ديال اي، دونك كنكتبوها اي على شكل هذا اللي كيكون مكتوب بلو فيغ هنا. هذه هي الكتابه اللي كتكون فونيتيك. عندنا لو او كتكتب هكا ولكن كتعني هي لو اي فيرمي. بحالاش ايتا، ها نتوما كتشوفوا بلا كنبرك على الاو اكسون، هنايا الاو اكسون كنبرك عليها كتولي ايتا. ايتي ماشي ايتا ايتي نو ايتا، يعني ملي كتبرونونسي واحد لو مو كتشوف بلا راه غيخصك تشد فمك يعني تزيرو. طوندي كو في هاد اي اوفيرت بحال لي، واش قلنا لي غادي تولي هي لو فيرب يغ، قلنا لي. مير واش قلنا مير غادي نوليو في البحر، نو هنايا قلنا مير. الوغ ما بين هاد لو اي فيرمي و لو اي اوفير عندنا واحد لا برونونسياسيون. الاولى كتكون سيفير يعني كنزيرو شويه، الثانيه كتكون بحال مطلوقه كنرخيوها. كنتمنى يوصلكم هاد لي فويال اورال وتفهموهم. بالنسبه لو ا عندنا دوزا، عندنا لو ا انتيريور و لو ا بوستيريور. اش كنعنيو؟ كاينه واحد لو ا كتكون خارجه من الداخل ديالنا، وكاينه لو ا كتكون على برا بحال كتنطق على برا. اكزومبل بور لو ا انتيريور اللي كتكون اوفيرت بحال باغ، كتشوفوها بحال كتخرج من برا باغ بات. عندنا لو ا فيرمي ولا نقولو بوستيريور بحال ايفيدامون. عندنا بات. عندنا لو او كتكتب هكا في لا ترانسكريبسيون فونيتيك، ولكن هي اش كتعني؟ راه كتعني هي او او. ملي كتكون عندنا او او كنحيدوها وكنديرو في لا ترانسكريبسيون او. بحال اكزومبل بول، بحال فو. كاينين بزاف ديال لي زيكزامبل. عندنا ايغريك اللي هي في لا ترانسكريبسيون فونيتيك كنكتبوها على شكل ايغريك، ولكن في لو مو كيكون على شكل او. اكزومبل بحال مور، بحال بلوم، بحال او، بحال بزاف ديال لي مو كاينين. عندنا لو او، كاينه لو او فيرمي و لو او اوفير. عندنا لو او فيرمي رول فوت. عندنا لو او اوفير تور بول. يعني كان ما بين الفرق ما بين اللي كتكون فيرمي و اوفير، الاولى كتكون مركزه يعني كنزيرو فيها، الثانيه كتكون مرخيه. عندنا او، عندنا لو او فيرمي و لو او اوفير. عندنا ليكزامبل بور لو او فيرمي دو فو، وعندنا الاخرى اوفر. هانتوما شفتوا لا برونونسياسيون اوفر جون. الوغ عندنا لو او موي كتكتب على شكل او مقلوبه، لو او موي. اكزامبل لو غرونيي. كاينين بزاف بحال دو، كاين بحال ابو لي، كاين بزاف ديال لي زيكزامبل. دونك مين كتكون لو او برونونسي على شكل او، يعني بعض المرات دي فوا كنشوفوا بلا او سو برونونس، او بعد دي فوا ما كتكونوش نو برونونس با. دونك ملي تكون كتنطق كنستعملوا او، كنستعملوها بهاد ليكريتور فونيتيك هكا. دونك عندنا شفنا اي، عندنا اي فيرمي و اي اوفير. عندنا لو ا انتيريور و بوستيريور. عندنا او و ايغريك و او فيرمي و او اوفير. عندنا او في لي دو كا فيرمي و اوفير. و عندنا لو او موي. الوغ هادو هما لي فويال اورال. مانتنو غادي ندوزو لا ديسبوزيسيون، يعني هادوك اللي كيكونوا شنو هو الفرق ما بين واحد الجوجات كيكونوا كيتشابهوا، ولكن كيكون واحد الفرق اللي خاصنا نميزو به باش هكا كتكون لا ترانسكريبسيون سهله باش نديروها. Alors, pour les oppositions des voyelles orales, عندنا première position عندنا ما بين او كي fermé كي ouverte، يعني او en général وما بين او. يعني فينا هي la différence؟ عندنا في او la langue est en arrière. Ok? O. Les mâchoires sont presque fermées, les lèvres sont arrondies. يعني عندنا exemple هانتوما نطقوا معايا او بول فوت سول. عندنا بالنسبه لاو كيكونوا عندنا لي ليفغ بحال عندنا اغوندي زعما دايرين. عندنا او ولا لونغ كيكون اللور. بالنسبه لاو عندنا لا لونغ اي اون افون او.
Les mâchoires sont presque fermées, les lèvres sont arrondies aussi. هانتوما شوفوا la différence entre eau ou je. Bol, bleu. Faute, jeune. Donc كاينه واحد la différence في la situation ديال les lèvres. وحده كنكونوا او اخرى او. يعني كاينه واحد la différence في la situation des lèvres. عندنا اي وعندنا ايغريك. لي ايغريك شنو كترومبلاسي لنا؟ كترومبلاسي لنا او. الوغ فين هما لي لا ديفيرونس كيكون في لي ليفر لا سيتوياسيون دي ليفر. وحده كتكون فيها لي ليفر سون ايكارتي وحده كتكون فيها لي ليفر سون اروندي. بحالاش ملي كنقول اي الوغ كيفاش كتجي يكون فمكم كي كيكون جولي. الوغ لي ليفر كيكونوا ايكارتي كيكونوا مطابقين وما كيكونوش مجموعين. طوندي كو بالنسبه ل او هاهما نتوما قراو وبرونونسيو معايا مور. لي ليفر واش كيبقاو ايكارتي؟ نو كيوليو اروندي. هكا باش تفرقوا ما بين لي دو فويال. الوغ ندوزو بور اي و او. هادي باينه لا بوش اي اوفيرت ولا بوش اي فيرمي. في اي كتكون دي في ني بحال كتضحك. انت كتنطقهم بحال لا بوش ديالك كيكون كيضحك. دي في ني ايتا. بالنسبه لاو نو كيكون دو نو جو. عندنا لي ليفر كيكونوا اون افون. بالنسبه عندنا ما بين او ما بين او اللي هي كتنطبق على او او. فين كيكونوا لا بوش موان فيرمي. لا سيتوياسيون لا بوش اي فيرمي دون لي دو سون مي لان بلو كو لوتر. هما بجوج فيهم لا بوش كيكون فيرمي بجوج بهم ولكن واحد كيكون كتر من الاخر. بحالاش ملي غنقول بو ملي كنقول بو وي انا سديت فمي. ولكن الا قلت سو عرفتي هنايا باش غيشبه لكم بالواو ياك. ومنين كنقولوا مثلا الواو والضمه ملي كنقولوا مثلا بو سي سا هيا بو درنا لها الضمه ولات بحال دابا هاد او بو. ولكن ملي كنزيدوا عليها الواو اش كنقولوا ليها؟ بو. فهمتوا؟ دونك هذا هو لا ديفيرونس. او كنجمعوا فيها فمنا ولكن او اللي هي او او كنزيدوا نطولوها بول ماشي بول. نو بول. بور او و او هما لي دو كيتنطقوا او ولكن كاينه وحده اللي كتكون لا بوشي فيرمي سول فول وكاينه سول فور مور. الوغ وحده هذه الاولانيه بحال كنطقوها وفمنا مسدود سول فو. ولكن هذيك او بحال شويه كبيره عليها ما كتوليش مثلا سول كنولي نقولها صال. اوكي هذا هو لا ديفيرونس ما بين او باش الا غلطنا مثلا في لا ترانسكريبسيون كنطقوا لو مو كنشوفوا كيفاش منطوق. الا شفنا بلا كيتنطق مثلا بالفم محلول كامل بحال صال راه الفم محلول دونك كندير هذيك او في لا فونيتيك هنايا هادي اللي كندير. الوغ لي فويال نازال عندنا هاد الجدول هذا لخص كلشي. يعني هادي اللي هي اوفيرت وفي نفس الوقت ايكارتي والاخرى باردون اللي هي ان كتكون اروندو و اوفيرت بحال ان بران. بالنسبه لون بحال لون كتكون اروندي و فيرمي. وبالنسبه لون كتكون مثلا باغ اكزومبل لون كتكون ايكارتي اي تري اوفيرت. عندنا لي زوبوزيسيون اونتر مثلا او و او. كاينين جوج ديال لي او وحده كتكون فيرمي وحده اوفيرت. بحالاش سو واش هي سور؟ نو سو جو بو بحال كنوقفوا عند لو على لو فونيم ولا لا لتر نو. ولكن في او اللي هي اوفيرت نو بحال كنطلقها بور سور. الوغ سي سا لا ديفيرونس. نتمنى هاد لي زوبوزيسيون يكونوا فاتكم واخا غير بشويه ونكون فتكم في هاد لي فويال سوا نازال وبالنسبه لي فويال اورال. كنبغي نشكركم على الدعم ديالكم اللي كتقدموا ليا لاشين. ميرسي بوكو حيت العائله ديال هاد لاشين غاديه وكتكبر بيان سور بكم. ميرسي بوكو دوطخ فوا وما تنساوش بيان سور ديروا لايك لا فيديو وديروا لي لي كومونتير عجبكم ولا ما عجبكمش. وميرسي بور لي كومونتير
كيعجبوني. ميرسي بوكو. وما تنساوش بيان سور الحاجه المهمه هي ديروا ابوني لاشين وتضغطوا على الجرس اللي حدا باش كومسا اي حاجه حطيتها توصلكم في الحين. كنقول لكم الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.